يا بابا، يا بابا، وعلاش رحت وخليتني؟ علاش رسمت لي الحزن على وجهي؟ يا بابا، حبيت نشوفك، حبيت نداوي الجرح ونتهنى مع عذابك. يا بابا، مانيش مرتاح، غلقت بابي وديت معاك المفتاح. يا بابا، نطلب منك تولي وترجع لي الفرحة اللي نحيتها لي من صغري. يا بابا، كي نشوف صحابي مع والديهم تغيدني عمري ونحس روحي ناقص قدامهم. يا بابا، قل لي وين راك نجي نشفي غليلي ونلقاك. يا بابا، حبيت نشوفك، حبيت نداوي الجرح ونتهنى مع عذابك. يا بابا، وعلاش رحت وخليتني؟ علاش رسمت لي الحزن على وجهي؟ عمري ما ظنيتك تنساني، عمري ما ظنيتك تسمح فيا وتخليني، بصح ديما نقول هذا وش كتب لي ربي، حتى ما نعيش نقاسي في حياتي، حتى ما نعيش بلا اب ونعيش براني. علاش، علاش يا ربي العالي؟ حبيت يولي ونشوفه قدامي، نضحك نفرح وننسى عذابي، ماشي كيما دوك راني نشعر في قوالي. ان شاء الله يفهمني وليا يولي، وتفرح يما العزيزة ديالي اللي تدعي في صلاتها وتقول ان شاء الله يولي. اروح شوف لحالها وريح بالي. شكون من غيرك اللي يفهمني ويحسن عوني، اللي يوري لي طريق الخير ومن الشر يبعدني؟ شكون؟ رد لي بجواب، راك محيرني. يا بابا، راني عليك النادي، هذه 18 سنة من اللي رحت وانا ضيق خاطري. يا بابا، وعلاش رحت وخليتني؟ علاش رسمت لي الحزن على وجهي؟ هذا كلامي ليك يا الغالي، ان شاء الله تفهمني وتحسن عوني، تهنيني وبرجوعك تفرحني، ونهار تطيح عينك في عيني تم تنشف الدمعة وتقعد ذكرى في خيالي، ذكرى في حياتي ومؤاساتي. ولا ما تلاقيناش نتلاقاو عند ربي، ولتما راك مسامح يا الغالي.